السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ معاكم عبد الرحمن ودي قناة فاهم تشيس. النهاردة بقى هنلعب جيم رابد واحد. هحاول العب جيم واحد بس، والتحدي هو ان احنا نلعب الجيم ده بدون ولا بلندر. يعني هو الموضوع صعب، مش صعب ولكن تحدي ان احنا نحاول نطلع الجيم ده من غير غلطات. وانا شايف ان لو انا لعبت من غير غلطات هفوز الدور. فخلينا نبدأ على طول. انا دلوقتي في تقييم 2017 رابد على تشيس دوت كوم. يلا بينا. بنلعب بالقطعة البيضاء ضد بيمي ده. Let's go E4. Let's go. E4 E5 Knight F3. عايز العب D4. هنا ممكن العب السكوتش، ممكن العب السكوتش جامبت، بس خلينا نلعب السكوتش عادي. ممكن اكل بالحصان، وبعد ما اكل بالحصان اكل بالوزير. ولكن يعني مش عارف، بحس السكوتش جامبت قوية اكتر. كده كده البدأ برجعه. لو فكر يلعب ديت بلعب C3 واخد اكتيفيشن. في شوية افكار يعني. حاول بس ما نتسرعش وما نعملش اي بلندرات. في ناس بتلعب بيشوب على الاي 7، في ناس بتطلع بالحصان، ولكن يعني بقى في اي 5. قلبها ايطاليان. قلبها ايطاليان. اوكي. الشكل ده شكل ايطاليان عادي. جه يتحدى الفيل بتاعي. ولكن لو انا اكلت دلوقتي يا جماعه، تعالوا نحسب يا جماعه. انا عايز احسب بقى حسابات كويسه، ونحاول نحسب حسابات يعني تقيله كده عشان ايه نتطور. فيل في فيل ياكل بالبيدق او واكل بالحصان بدق زياده. طب لو اكلت بالحصان الاول ام واكل بالبيدق، رحت واكل بالفيل، كده معايا بدق زياده وطالب كش. انا شايف ده بيدق، بس الفكره اكل بايه الاول؟ هل اكل بالحصان وبعد ما اكل بالبيدق ولا فيل في فيل بعد ما ياكل بالبيضة اكل بالحصان طالب وزيره وطالب الكش دي؟ بس بيغطي. الخيارين كويسين يا جماعة، بس مش عارف افاضل ما بين ايه. فيل في فيل ياكل بالبيضة اكل بالحصان طالب وزيره. ممكن يجي يربطني. انا ليه ناكل الفيل؟ يلا ان شاء الله تطلع بيست موف. اكل، وهي ممكن بقى البيضة ده اكله. وممكن اديله الكش دي. الكش دي هيغطي كده. عندي ايه؟ خلينا ناكل البيضة. طب يا جماعة شايفه بيضة ببلاش. عايز ابيت. لو ما طلبش، هو طلب فيلي وبعدين هيطلب وراه البيضة، ولكن انا ممكن اجي كده. صحيح، او كده. ممكن اجي كده حميت البيضة طالب الحصان وعايز ابيت قصير. حتى الان انا مفيش نقلات، هو بس اداني بيضة من الافتتاح. جاي هنا يضغط على البيضة اكتر. ممكن اكل هنا الحصان واعوج له البيادق. ممكن اكل الحصان واعوج له البيادق، بس البيضة ده كده مطلوب. ايه رايكم ابيت؟ هو ده كمان طالب. لا، هو كده طالب الفيل بتاعي، ما اقدرش اكل عشان الربط. ولكن ممكن يكون في تريك دلوقتي. ولكن بيغطي. لا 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 لا، خلينا الاول يا جماعة نكسر الحصان ده بتشيك. دلوقتي عنده اضعاف. ممكن اجي ازود حماية البيدق، ولكن لو كان مش هعرف اكله مشكلة. ممكن اجي هنا الاول يا جماعة اربط الحصان ده ما يعرفش ينط على البيدق بتاعي. ولكن هو بياكل هنا الاول بتشيك. شوف التسرع حاجة مقرفة. حاجة مقرفة. هخليه يكسر اجباري ونلعب. تسرع حاجة مقرفة يا جدعان. لو عايز تبيت قصير كان كويس واجيب الروك في وش الوزير تسرع التسرع التسرع. قلنا جيم من غير بلندرات. مش عارف مش بستغل وقتي ليه. مش مشكلة، لسه الجيم فيه. هنا وزيره كده كده مربوط، ما يعرفش يمد ايده على البيدق يا جماعة. يلا. طب ولو كسرت الحصان قام واكل وزير في وزير، رحت واكل. طب ولو كلت الاول وزير في وزير قام واكل بالحصان، هيبقى طالب ايه؟ طالب الفيل. رحت واكل فيل في فيل. عندي شوية افكار. انا شايف لو فيل في حصان هياكل مش هياكل بالفيل، عشان فيل في حصان هياكل وزير في وزير اكل بالملك، وبعدين يقوم مرجع تاني الفيل.
وضغط على البيدق. خلينا الاول ناكل الوزير يا جدعان. ناكل الوزير، ولما ياكل ناكل هنا. فيل في فيل، ما عندوش دلوقتي اي حاجه بالحصان. الحصان ده مش طالب اي حاجه. لو بيت هنا انا مش شايف ان انا ممكن ابيت على فكره. ولا هيبقى فيه ايه؟ ممكن ابيت صح. او نايت هنا. نايت هنا ونسيب الملك في السنتر. ولا نبيت، خلينا نبيت. حصانه ده ما عندوش اماكن، وبعدين هنلعب الحصان ده عادي بعد ما نجيب الروك في وش انا دلوقتي طالب اربط الحصان. هقول له هات الحصان بتاعك. حصانه ده ما عندوش اي اماكن كويسه، عادي روك اي 1 هات الحصان. ممكن يجيب بالروك في وشي. ماشي. اف 3. اف 3 مش عارف اف 3 كويسه ولا لا. اف 3 امشي الحصان. اف 3 امشي الحصان. مش عارف النقله دي حاسسها عاديه يعني. مفيش اي كشافات ولا اي حاجه يعني. عارف ان الركه دي لوحدها على الصف الاخير، بس مفيش كشافات. حصانه ده لازم يمشي. مشي بالحصان، ممكن اكسر واسيب له العمود، او ممكن اطلع بالحصان وما اسيبلوش العمود. يعني ايه، نتحدى على العمود كده. حتى الان هو معاه افضليه في الوقت دقيقتين. انا بس يا رب مش عارف ايه الغلط اللي أنا عملته. حتى انا واخد برضو جاي يتحداني تاني. مش عارف هل لو كسرنا الاند جيم دي قويه ليا. يعني روك في روك اكل. هل الاند جيم دي قويه؟ هو عنده بادئ ضعيفه. هل عندي طريقه اضغط على البادئ دي اساسا؟ هل عندي طريقه انا ممكن اخش بالملك؟ ولا اكل ابعد ملكه عن انا شايف اكل. ولما يبعد ممكن اخش بقى بالملك. ومش عارف اضغط على البدء ده ازاي الصراحه. شايف حاجه زي كده بس بيعمل لي بدء سالك. بس بدء يعتبر لوحده، ملوش اخوات. بي 4 الحصان ده ليه اي انهي اماكن ليه؟ ممكن يرجع عادي في اماكن كتير. طب جي اقدر العب جي 4 مثلا. مش عارف ايه الافكار اللي موجوده الصراحه. البدء ده بيضغط عليه منين؟ من هنا صح. طب اجي اضغط عليه ازاي برضو؟ اجيب الحصان على المربع ده ازاي يا جدعان؟ امم طيب. ممكن نايت هنا. احاول اروح بالنايت على الجناح ده. التلات بادئ دول عادي موجودين يعني. الحصان ملوش اي نطاط. لو فكر ينط هنا. مش عارف. ممكن ارجع بالحصان تاني. مش عارف، حاسس ان الحصان هنا لو رحت. هو قال لي برضه اروح هناك ناحيه الجناح اللي انت رايح له. ويمنعني من نطة الحصان. ولكن انا دلوقتي طالب على فكره نط النايت هنا. نايت هنا واكسر الحصان ده وابقى انا اقرب. طب ودي. نايت هنا طالب هنا كش، ولكن بيخش يحمي البيدق. هل عندي حاجه بعدها؟ ولا اكسر الحصان يا جدعان؟ انا حاسس تكسيرة الحصان في صالحي. هو احنا معانا نفس عدد البيادق، ولكن مين معاه الافضليه؟ انا ولا شايف دي اخش اعمل فورك للبدائيين ثواني. انا طالب هنا وطالب كده. نشوف هيعمل ايه. منعني من نطة هنا وهنا. طيب. عندي اي افكار تانية؟ طيب ممكن A4 A4 مثلا. الاند جيم طبعا يعني هي المفروض من اصعب الحاجات يعني، ولكن عارف الواحد المفروض يبقى يركز. بس دلوقتي جاي يضغط على البيدق ده. آه هنحمي البيدق. وعايز العب نايت هنا بقى. او نايت هنا. اوكي. اوكي. البيدق ده برضه حاسه يا جدعان اضعاف اضعاف جدا يعني. ممكن العب A5. A5. عايز دي. ولكن بيخش بملكه عادي. كان معايا بدأ زيادة يا جماعة من الافتتاح. مش عارف ايه الغلط اللي أنا عملته الصراحة. غلطة اللي هي سبت الوزير يمد ايده على البدأ دي. طيب. طب الحصان ده ملوش أي أماكن عدلة. أي مانوفر كويسة. نايت دي 1 نايت هنا مثلا. في نايت هنا. مكانه هنا مش حلو. هو كمان بيغير مكان حصانه.
ممكن يكون عايز يدفع البيدق. اه دفعة البيدق. ممكن امنع دفعة البيدق بس الاول. دفعة البيدق دي مش افضل حاجة ان انا اسيبها تتلعب. نمنع بس دفعة البيدق. هو لعب لي ديت. هل اعرف اروح بحصاني في المربع ده؟ ممكن من هنا كده، ممكن كده، في كده، في كده. ولكن الحصان ده ضغط على ايه؟ مش ضغط على اي حاجة. هل عندي حصان هنا واكسر الحصان ده؟ والله يلا يا جماعة، يلا نبسط، يلا نبسط يا جماعة. انا عارف ان هو معايا هنا بدايين كونكتد وكده، بس برضو يعني شايف ان انا معايا 3 هنا على 2. هحاول اخش بملكي اند جيم. نحاول ايه؟ نحاول نكسب في الاند جيم دي. هو كسر فعلا ودخل هو الاول. هديله الاول الكش. هديله الكش ولا لا، ولا ادفع؟ ياكل اكل. ممكن ادفع. ممكن يدفع، يفوت ويدفع. اجي كده. اجي قدام البيدق. طيب ممكن اجي كده طالب دي. ممكن. جي 3. والله يا شباب انا المفروض ان انا رايح مشوار دلوقتي، كان مستعجل شويه في الدور. طيب. امم طبعا انا عايزه بس هو يعمل اي حركه بملك ويبعد وانا اخش. هو جه. ناكل بدأ في بدأ. ولا ادفع؟ ادفع وامنعه من المربع ده كمان. انا شايف ان انا ادفع. دخل. دلوقتي هيخش يضغط على البيضة وخلاص انا خسرت الدور. لكن ممكن استنى الاول لما ما عنديش اي حركة. زيجزوانج ده ولا ايه؟ ايه اللي انا عملت؟ يا الله. ايه ده؟ تصدق ممكن تكون كويسة، بس هو بيدفع يعني. ممكن الحقه لو دفع بلحقه. بس انا عايز العب دي برضو. اوه. عشان يجري بالبيضة. لو جريب بيجري ما بلحقوش. طب كده. واحاول ارقن انا كمان البيضة. خلاص انا خسرت الدور، بس انا هحلل الدور معاكم ونشوف احنا غلطتوا فين. هل عملت بلندر ولا لا؟ هو غالبا هيلم بقى البادئ ديت ويحاول يسلك بدأ من هنا. مفيش اي نقلة طبعا. ممكن يكون عايز يخش بقى يضغط على البدأ ويديني مات بقى. المفروض استسلم يعني. وانا هكمل بس اللي هو ايه، جايز ستيلميت ولا حاجة. جايز. مش عايزه بس يطمع ويرقي التلات بيادق. يلا بينا يا عم خلص. بص هيجيب 100 وزير. بس انا مش عارف البلندر كان فين بالظبط. خلص يا جدع. اي كش بتموت. كده مثلا. انجزني يا جدع، في ايه؟ اوعى تقول لي يا ديني وما مات دي يعني خلص. اي مات بقى خلصنا. ماشي يلا بينا جيم ريفيو يا جماعة. نشوف الغلط كان فين. لعبت دقة 85%. يعني الجيم إجمالي ما كانش البلندر، هو عملت بلندر والتحدي خسرت فيه المرة دي. الافتتاح لعبته بدقة 100%. الميدل جيم 82. الاند جيم ب 80%. بس أنا لعبت الافتتاح بدقة 100% يا جدعان. إزاي؟ الافتتاح بدقة 100%. يلا يا جماعة نحل الدور مع بعض ونشوف. أنا دلوقتي بلعب بالقطع البيضاء تمام. هنفتح بس الانجن عشان نشوف آراءه في إيه في النقلات. لعبت اي 4. لعب اي 5.
نايت اف 3 نايت سي 6 دي 4 بدأ هنا بيشوب سي 4 دي 6. اكلت البيدق ولعب لي هنا بيشوب اي 6 نقله بلندر عشان بيسيب لي بيدق. اكل دي كمان بيست موف اونلي موف على الانجن ناكل بالحصان. والله يا جماعه انا لعبت كويس في الافتتاح. اكلت البيدق رجع هنا بيست موف ان انا اجي هنا لعب دي مش دي ان اكيورسي بيقول لي كنت العب تبييت قصير. والله جت في بالي يا جماعه تبييت قصير، ولو فكر ان هو ياكل الفيل بتاعي انا باكل طالب حصانه وطالب ان انا اجي روك اي 1 اربط الوزير في الملك وبكسب الدور. لعبت هنا بيشوب تيكس اكل بالبيدق نقله بلندر عشان سبت له البيدق ده. ومن ساعتها يعني هي دي البلندر يا جدعان، هي دي البلندر يا جماعه. قبلها برضو بكسب اي نقله. نايت دي 2 نايت سي 3 تبييت قصير تبييت قصير. اكل يا عم هتقول لي هياكل بالحصان. هاجي بالركع في وشه كده في وش الحصان هيحميه ازاي؟ لو اتحرك وزيره بيقع هتقول لي بيدفع البيدق. هقول لك انا كمان بدفع البيدق. حصانه ده هيروح فين؟ وقت ما حصانه يتحرك انا هوقع وزيره وخلاص، وبعد ما ياكل كش وخلاص انا بكسب. ولكن انا لعبت بيشوف جي 5 نقله بلندر والله ما خدت بالي يا جدعان. انا كل ده مفكر ان هو لازم هياكل بالحصان، يعني انا ما خدتش بالي انه هياكل بالوزير، ما خدتش بالي. ولكن كان والله انا مستعجل يا جماعه عشان رايح مشوار والله. كوين تيكس كوين هنا اونلي موف طبعا عشان البدء اللي على السي 2. اكلت وزير في وزير اكل بيست موف بيست موف بيست موف روك اي 1 بيست اف 3 بيست نايت سي 3 بيست بيست كينج بيست. حتى الان في تفوق نص بس للاسف، يعني اند جيم اي 4 مش افضل نقله. بيقول لي كنت تلعب نايت اي 2 نايت اي 2 تحاول تعمل مانوفرنج للحصان. طيب نايت دي 4 كينج هنا ماشي اي 5 ميستيك اي 5 ميستيك. بيقول لي العب بي 3 يمنع الدفع. طيب انا لعبتها بس متاخر. مس جيب الحصان بي 3 دلوقتي جت نايت اي 2 كسرنا ميستيك فادح. يعني الجيم انا كنت خلاص يعني معايا تفوق واحد او نص. ميستيك فاتح ان انا لعبت له دي عشان انا كنت مفكر يا جماعه ان انا هلعب كده ما يكسر وخلاص، وابقى وقفت له البدايين دول كده قصاد بعض ومعايا تفوق وبكسب الدور. ولكن هو لعب سي 4، هو لعب دي 4 اقصد، فوت واداني كش. دلوقتي سلكت له انا بيدا، بيدا ده سلك هعمل له ايه؟ بس مش بلندر. وهنا دي طبعا ميستيك. هنا الجيم تعادل. اوبا الجيم بقى خساره. بيقول لي العب اتش 4 صح ولا ايه؟ لا بيقول لي العب ايه؟ بيقول لي ما تدفعش اي بيدا اصلا وقرب بالملك كينج سي 2. طب ولو دخل بالملك ملوش اي دخله. احنا عاملين حيطه صد. طب ولو دفع؟ بيقول لي الكينج على البي 1. طب ولو اكل؟ باكل منع الملك انه يدخل. طب ولو حاول يقرب كده عشان مش عارف يعمل اي حاجه ملوش. الجيم تعادل. الجيم كان تعادل بحت يا جماعه والله. ولكن الجيم كمل بقى عادي. نقلات ملهاش لازمه يعني خلاص الجيم كمل. وخساره يعني في الاند جيم والله العظيم استعجال بس اخفي الاند جيم ديت. يعني كمان كنت ممكن اضمن تعادل بسهوله، ولكن زي ما قلت لكم بس انا رايح مشوار دلوقتي. فالنهارده خسرنا في التحدي ان احنا عملنا بلندر. ولكن المره الجايه مش هنعمل بلندر ده. الافتتاح لعبناه بدقه 100%. انا شايف الافتتاح لعبناه كويس قوي. لكن الاند جيم محتاجين نشتغل عليها شويه. الاند جيم محتاجين نشتغل عليها شويه. ولكن يلا عادي يعني اتعلمنا اهو شويه حاجات. يعني الاند جيم بس ما لازم اركز في تبعات البادئ ديت. ولازم اخد بالي من البدء اللي كان كله بالوزير ده. هي دي البلندر بتاعي. واداني كش وبعدين لا. والجيم خلص يا جماعه. طبعا يا شباب انا اقول لكم بس نفس النصيحه اللي انا كنت قايلها لكم في البث. كنت قايل في البث يا جماعه اللي هو ايه، ما تخافش ان انت تلعب عشان البوينتات. دلوقتي انا كان تقييمي 2017 ب 2009 يا عم، لو نزلت 2800 فاهم؟ انا المهم ان انا العب وان انا ايه، احاول ان انا اتعلم. يعني شوفوا مثلا يا جماعه حسابي انا لاعب كام ماتش. لاعب 96. بصوا كام لاعب مثلا كام ماتش رابد. ثواني لو انا وريتكم انا لاعب كام ماتش رابد مثلا. لاعب على الحساب ده اعلى تقييم ليا كان 2052. لاعب على الحساب ده 10 ماتشات. يعني انا بلعب قليل يا جماعه. فانا يعني فرصه ان انا اتعلم هتبقى قليله. فلازم لو انت عايز تتعلم وتبقى احسن ان انت تكتر من لعبك. لو خسرت انا عملت بلندر وحيد وعشان كده النهارده خسرنا في التحدي. ولكن ان شاء الله الفيديو اللي جاي او المره اللي جايه مش هنخسر في التحدي ده وهنعديها ان شاء الله وناخد الدور.
بس البلندر ده بس هو مش مشكلة. وبس يا شباب، اتمنى تكونوا استفدتوا واستمتعتوا معانا يعني، واشوفكم ان شاء الله في حلقة قادمة. وان شاء الله زي ما قلت لكم بقى ان هو لازم ايه نحاول نلعب كتير ونثبت موضوع اللعب، وكمان انا عامل ممبر شيب يعني، المفروض ان انا عندي جيم ريفيو على طول وكده، فالمفروض ان انا استغلها، فالعب كتير، العب بحيث انها تطور وتحسن، واللعب بيزود الشغل في دماغك. بقينا نلعب افتتاح كويس جدا، ميدل جيم يعني. اند جيم للاسف محتاجين نشتغل عليها اكتر، الاند جيم مليانه تكتيك ومليانه افكار، وخصوصا نهايه البيادق. وبس. اتمنى تكونوا انبسطتوا معانا، بحبكم يا شباب. اشوفكم على خير يا شباب، سلام.